يا اهل الحلال الموعد المرتقب حان، كل يجيب من الزيان الفرايد. هذه السنة غير وتهيوا من الان، ومع كل عام استبشروا. هاك الناموس شو هالنوعية؟ اعطنا علومهم. هذه طويل العمر تلاقى عندك؟ نعم. ابوها شاهين القطعي. يا سلام. وامها عندك ما شاء الله. ماضيها؟ ماضيها طيب. في قطار مشاركة في قطار جاية خامس، ومشاركة هنا جاية ثالث. يا سلام. وترقم ما تقصر. واليوم ان شاء الله. اليوم ابشرك ان شاء الله الاول. ان شاء الله. ان شاء الله. بالتوفيق. صباح الخير. صباح النور. كيف الحال طال عمرك؟ كيف حالك؟ تعرف عليك؟ حمدان بن عنبر بن الشرف المحرم. او نعم. معلق زول. اليوم شاركتك يا حمدان. الله الله عندنا مشاركة الشام، هذا صوت الشراكة. شراكة. الله الله مجهزين. الله يوفق يا رب العالمين. وش سلالتها؟ سلالتها بنت مياس بن الشرف. ما شاء الله تبارك الرحمن. لها انجازات قبل كذا؟ والله لها انجازات والبكرة ما شاء الله. واليوم واليوم وين توقعاتك الاسد؟ اليوم ان شاء الله باذن الله نقول ان شاء الله نصيب الاسد ان شاء الله باذن الله. الله يكرمك. اذا ربي كتب لنا الله يوفقك ان شاء الله. ان شاء الله في الوائل ان شاء الله. ان شاء الله الله كريم. الله يشوفك متنومس ان شاء الله باذن الله. وش تشوفه؟ حال جميع المسلمين. وش تشوف تنظيم المهرجان؟ اوه المهرجان ما عليك كلام. مهرجان الظفره على قولته خط احمر. هذا عندنا مهرجان مره ما يعزز الكلام، ما اطلب نتكلم ما نقدر نوصل. الله يوفقنا وياك والله العظيم. هذا فضل الله. فضل الله وثم فضل شيوخنا. نعم. الله يطول عمر محمد الزايد وشيوخ كلهم طول عمارهم ما قصر. الله طول عمارهم، عمارهم طويله يا رب. ويوفقنا وياكم ان شاء الله. نشوفك متنومس باذن الله ان شاء الله اذا ربي كتب. شكرا لك. مرحبا مرحبا. بالجدايد همزاينا الظفره بدا من سويحان، رزين ثوم مدينه الشيخ زايد، مسك الختام الظفره البعض الالوان في كل حولي. وش علومكم؟ والله بشرك طيبه الحلال. يا مرحبا ومسهلا. طيب مشاركين اليوم؟ متفرجين اليوم ان شاء الله. متفرجين؟ نعم. مباركين يعني؟ ان شاء الله. مهنيين. وش شفتوا المهرجان والمزاير؟ مهرجان طيب. وفرح بوصلتكم وشوفتكم ومشاركتكم عندنا. وحن والله فارحين بشوفكم. والله وصولكم بحد ذاته ناموس. الله يطول عمركم. وش شفتوا للترتيب والتنظيم ما يحتاج. والله نار على العلم، ترتيب طيب. الله يوفقنا وياكم. امين ومن يقول ان شاء الله. يا رب ما يهينكم. يا مرحبا. حياك رب. الله يطول عمرك ان شاء الله. يا حياك يا مرحبا. شكرا لك يا مرحبا. يعود والخير عايد، ومع كل داره تستوي شانها شان، في هالمكارم دائما في تزايد، فوق المئات مليون والصدق برهان، جوايز للمهرجان وهوايد، جوايز للمهرجان وهوايد، والفضل لله ثم صمم الامان، سور البلاد ودرعها نجل زايد. هذا ولد زايد سلايلك حيلان، معرب المنسب صدوق الوعايد، مكل عام فعل الجمايل والاحسان، وبالطيب في عطاء عن الناس نايد، جوده على شعبك ما الغيث والدان، وفعايله للمجد صارت قلايد، من البحار الاحمر الى ساحل عمان، تعيش من خيره جميع البدايل، تعيش من خيره جميع البدايد. الرقال المجد في راس ما بان، في الارض ما شيء عليه تعايد، كف بفعل الخير والجود هدان، كف للاطم المعتدي له عوايد، على الصديق الذ من غر الامزان، وشب في صدر المعادي وقايد، اسمه فخر دوله وللعدل ميزان، وله بموضوع العروبه محايد، له بموضوع العروبه محايد، رجل السياسه الاول بكل ميدان، رجل السلام مهون كل كايد، وعايده ليا من ثور الجو دخان، للملتجي منصب للجيش قايد، للملتجي منصب للجيش قايد،
اجل الامان للدار والشعب سهران لا طاب نوم موالفين الوسايد هي دارنا اللي ساعت العسر مزبان تنعم براغد العيش والم نسايد كانت ولا زالت وهي دره اوطان بجهود ابو خالد وسيع البنايد انصب في مدح جزيله ترى الحان لو كان ما يوفي مديح قصايد واختم صلوا على نس عدنان اعداد ما تطبع حوض الجرايد اعداد ما تطبع الله يعرف عليك فاربك محمد بن فهد الحضابي ونعم عليك شو اليوم شارك محمد في حقائق الله الله وش انجازاتك قبل كذا والله يا طويل العمر مشاركة من فرد ولها رقام رابع خامس ما شاء الله وش سلالتها؟ أبوها يا طويل العمر مصيحان بعيرنا وأمهم بنات الظبي ما شاء الله اليوم إن شاء الله بنشوف في الوايل إن شاء الله التوفيق على الله الله يوفقنا وياك إن شاء الله اللهم آمين وياك شكرا لك مرحبا بك يا اهل الحلال الموعد المرتقب حان كل يجيب من الزيان الفرايد هذه السنه غير وتهيوا من الان ومع كل عام استبشروا بالجدايد مزاينا الظفره بدا من سوحان رزين ثم مدينه الشيخ زايد مسك الختام الظفره البعض الالوان في كل حول يعود والخير عايد ومع كل داره تستوي شان هاي شان في هالمكارم دائما في تزايد فوق المئات مليون والصدق برهان جوائز للمهرجان وهوايد جوائز للمهرجان وهوايد والفضل لله ثم صمم الامان سور البلاد ودرعها نجل زايد هذا ولد زايد سنايلك حيلان معرب المنصب صدوق الوعايد مكل عام فعل الجمايل والإحسان بالطيب في عطان الناس نايد جوده على شعبك من الغد والدان وفعايله للمجد صارت كلايد من البحار الأحمر إلى ساحل عمان تعيش من خيره جميع البدايد تعيش من خيره جميع البدايد الرجال المجد في راس مبان